العراقيين ما حد يقدر عليهم في الكلام، أكثر الناس من أبدع بالحب والغزل والقصص هم أهل العراق، هم أهل العراق. لا أدري لماذا، لكن الظاهر أن بيئة العراق جمعت الماء والخضراء والوجه الحسن برأيي، وأن أهل العراق لهجتهم تساعد العشاق. أهل العراق لهجتهم تساعد العشاق، فتجد فحول الشعراء خرجوا من العراق، كتاب خرجوا من العراق، حتى أصوات الغناء العذبة خرجت من العراق، وأغلب من غنى بالحب هم أهل العراق. فلا أدري لماذا، لكن كأن العراق لها من تاريخها نصيب، كأن العراق لها من تاريخها نصيب، فهي ملتقى الحضارات، جمعت الشرق والغرب والشمال والجنوب.